خويا، عندنا مغرب راه احسن من الكانيون تاع لاس فيغاس ولا احسن تاع تكساس ولا احسن من اسمح لي، تروح لمراكش راك في LA، فهمت؟ راك في لوس انجلوس دغلل. اسمح لي عزيزي خويا، تروح لطنجة راك عند صحاب الرجله وكل شيء هنا تاع وهران تاع الجزائر ولا في واشنطن، شيكاغو، شيكاغو، فهمت؟ عندنا احسن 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 احسن، je peux le dire، احسن احسن مغرب، احسن بلد في العالم، فهمت؟ عندنا احسن صحراء، احسن احسن طبيعه، احسن احسن صحراء، احسن طبيعه، احسن بحر.